احتفلت الإدارة المدنية وشعب ولاية غرب كردفان اليوم الأحد الموافق 23 فبراير بالتوقيع على الميثاق التأسيسي الذي يمثل الخطوة الأولى في بناء الدولة السودانية على أسس جديدة تحقق تطلعات الشعوب السودانية في الحرية والسلام والعدالة. وأكد وزير الثقافة والإعلام خلال كلمته إن الميثاق وضع حجر الأساس لدولة المواطنة المتساوية في الحقوق والواجبات، وأضاف إن الميثاق يمثل جميع الشعوب السودانية بلا استثناء. نحن في غرب كردفان نوصل رسالتنا إلى شعب وحكومة دولة كينيا. شكرا للشعب السوداني الذي عانى الأمرين من نظام الحركة الإسلامية الإرهابية وكتائبها وحركات الارتزاق المتحالفة معها، الذين يوجهون الطائرات إلى بوادي وقرى وكردفان الكبرى ودارفور ليقتلوا الأبرياء، ولكن بعزيمة ورجال أبناء الشعب السوداني الخلص ظل إن هنالك طيفا عريضا من القوى السياسية والمدنية والمنظمات المجتمع المدني والإدارات الأهلية والطرق الصوفية والكيانات السودانية المختلفة حارسة على مصلحة هذا الوطن، وقعت ميثاقا سياسيا يمثل كافة مشاهد أهل السودان ليظل معلما ويظل نبراسا للدولة السودانية الجديدة. فشكرا لكم. وقال الأستاذ عز الدين دفع الله رئيس مجلس التأسيس المدني إن أهداف حكومة السلام تتمثل في التحول المدني الديمقراطي. هذه الحكومة من أهدافها أن تحقق السلام أولا للحرب التي فرضت علينا، هذه الحرب اللعينة التي دمرت السودان وكان من ورائها تنظيم إرهابي وجماعة إرهابية اختطفت السودان منذ التأسيس وحتى الآن. هذا السودان الذي أسس بطريقة خطأ. دولة التأسيس الجديدة هي التي ستبني دعائم السلام والوحدة والحرية والعدالة والسلام والتحول الديمقراطي. وقال أمين عام الحكومة رئيس الإدارة المدنية المكلف في كلمته إن الميثاق ما كان له أن يتحقق لولا أن تبلورت الإرادة الوطنية المشتركة في ائتلاف وطني ترجم عزيمة شعبية استجمعت قواها وتضافرت جهودها لتحقيق الحدث. واليوم ونحن نقف على أعتاب مرحلة جديدة من تاريخ السودان في تأسيس الدولة الجديدة في نيروبي. من هنا نبارك ونؤيد تشكيل الحكومة الجديدة التي تمثل إرادتنا كشعب وتطلعاتنا بعد سنوات من المعاناة. لقد قدمت ثورتنا نموذجا فريدا للعالم في القوة والعزيمة والإصرار على التغيير، ونحيي من هنا الأشاوس الذين سطروا مع شهدائنا الأبطال على الأرض تاريخا عظيما في البسالة لمواجهة الظلم. وحيى الجنرال محمد عبد الرحمن الصافي الرزيقي قائد منطقة الفولة العسكرية، حيى القائد محمد حمدان دقلو قائد قوات الدعم السريع، وحيى من خلاله كل الأشاوس المنتشرين في ربيع السودان. وقال في رسالتين: الأولى وحدة السودان والنضال، والثانية موجهة للمخذلين والخونة داخل البلاد، إن الدعم السريع يمضي إلى الأمام رغم كيد الكائدين. والتحية لثورة ديسمبر المجيدة التي بدت بأيقونة تسقط بس وسقطت. الله أكبر. ثم جاءت أيقونتنا نحن اثنين بس وقاعدين على الاثنين بس. نقول اثنين، نحن زي ما قلنا اثنين بس، عايزين اثنين بس. وحدة السودان واحد، وحدة السودان واحد. والثانية النضال. الرسالة الثانية للفلنقيات، اللي بيهددوا يقولوا الفولة ما بتعتدل، والله الفولة تعتدل والسودان كله يحتدل، ونقول لهم والله الخزي والعار عليكم. المواطنون في ولاية غرب كردفان عبروا عن فرحتهم بتوقيع الميثاق الجديد، مؤكدين إن الدولة الجديدة ستحقق آمالهم وتطلعاتهم في العيش الكريم.
نحن اليوم في غاية السعادة والانبساط من هذا الحفل الذي أقمناه من داخل ميدان الحرية تحت توقيع الميثاق التأسيسي، ونحن مبسوطين جدا جدا بسودان جديد، سودان يعمه الأمن والاستقرار في كل ربوع الوطن الحبيب إن شاء الله يا رب العالمين. ونحيي والله نيابة عن شعب هذه الولاية كل من وقع للسلام واستجاب لرغبة المواطن في الأمن والسلام والرخاء، والله جزاهم الله خير وبارك الله فيهم، ونتمنى إن السودان ده ينعم بخير وهو أساسا بلد خير يعني. نحن الليلة سعيدين كل سعادة باسم الكنداكات السودانيات، بفرحة السودان الجديد بالميثاق الجديد